وش يقول؟ فيه مساجله بينه وبين الشاعر خالد بن محمد بن ماجد البيضاني، الاسناد طبعا من خالد البيضاني. خالد يقول يا راس بلي كاملات وصوفه 454 طرطوس على اختياره ما لحزني يحسوفه، اخترت انا نوعه على عده جموس، ما تزيل محلي يا عرب من وقوفه، لاجل الطلب حاضر ولا هو مدسوس، تهيض السواق دقه بلوفه، وليتحرك عد الامبير منكوس، امبير مشيه لا مشى ما تشوفه، لا عد ما به ينحني كن هالقوس، تقنين طبلونه بلحظة يطوفه، تجاوز الكي ام من قوة الدوس، سواقها اللي ما اعتذر في ظروفه، ما قالنا من جاير الوقت متعوس، لحظة نخيته قال ما به كلوفه، اقضي لزومك له ابعد من الروس، قلت اللزوم جهزات ظروفه، خط اللبو سلمان وابليس مديوس، الشاعر اللي شوقتني حروفه، قافة يحاذي شذرة السيف والموس، ولا يبدع ابياته بلي بروفه، لا صخر المعنى لها صار ملبوس، شوق القصايد والقصيده هنوفه، ولا يبدع ابياته بليات حاسوس، اللي جاه خطي وافتح عنه كفوفه، وارتاح بال من على الوقت معموس، ابنشدح عن بيت حصنه سقوفه، له كار عند الناس ريس ومريوس، وقت مضى نقطف نوادر قطوفه، واليوم صار ببعض الاحوال محيوس، اسمه هو اسمه والبلا من ضيوفه، متوضح من دون دوار وعسوس، مدري زمان اليوم دقة مسيوفه، والله لصايل قلدوها بجاموس، لين القمر شفته تدانا كسوفه، واصبح يقار النور بنور فانوس. سلام. هذه قصيدة خالد البيضاني.